السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخواني الكرام. إذا وعدتكم، ما جبتش كتاب، معليش هو اللي نروح نجيبو. وعدتكم قلت لكم باللي نجيب لكم الجرنان نتاع البارح. هاك تشوفوا اسمو هذا الجرنان واسمو L'Avenir de سوق اهراس، باقي هكذاك. ها المكتبة، هاو ال site، هاو ال site، هاو ال site، هاك تشوف فيه. ها تكتب هذه وكتب قدامها كاع واش باغي تحوس. هذه باك كتب غير هذه BNF واكتب قدامها واش بغيت، يخرج لك اللي راك تحوس عليه. انا في الحقيقة واحد بس ترك على voilà، هنا numérique كي تحب تقراها يعني هكذا numérique، وهنا الاصل d'origine. انا كي كنت télécharger ديك النهار كاع ما خرجتش هذه وعاد ن télécharger. المهم page، انا دائما في نفس الصفحة، ها هي ما تبدلتش. اقرا L'Avenir de سوق اهراس، هاي هنا ما تبدلتش، كون بدلت كون تبدلت. هنا كذلك، هنا كاتبين chardonneret. دوكا انا هنا باش نقرا هذه اللي قلت لكم ذيك النهار، d'un chardonneret mort depuis le 21، مانيش عارف. المهم هنا كي تحب تقراها صواب تقراها هنا. ها هي الجملة هكذاك، هاي القصة اللي حكيتكم عليها هكذا، هاي تبان لكم، اقراو. ها حبس هنا بعقلك دائما. لا كيسموه L'Avenir de سوق اهراس journal، هير كيتشيك عليه. غرة هذه سوق اهراس هكذاك، وما همش كاتبين قصة على تلفزيون نهائيا. سمعتكم ما تجيش هذه تقلبها بومبا وتبقى حاكم بها، كون ما تجيش تقرا وما طليتش انايا donc تبقى هكذاك الى ان مانيش عارف شكون اللي يعطيك قلبو. روح حوس واش من عام كاتبين، حبس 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 حبس. 1936. يا وانا ما قلتلكش هنايا ذيك ولا ذيك، وهذاك اللي يجي يقول لي قبيلة الباجي غنى عليه، يا الله يسهل عليه يغني عليه على روحو. انا ثاني نعرف عمي علي، بالك نتيج الباجي، عمي علي ثاني كان يربيه، ولكن بعلي بعلي بعلي، نزيد نعاودها لكم، بعلي bouche à l'oreille، كاع ما عارفينوش كيفاش كان يدور عندكم. دوك نروحو للكتاب اللي télécharg يت، يا ربي حبس. لا انا نروحو بعيد يا سيدي والله، غير قبل ربي وعبادو. لا غلط. هذا الكتاب باقي ما كتبنيش ربي. طيب يخرجوا واحد 4 ولا 5. bon هذا هو بالذات، هذا هو اللي خرج. هاك تشوف في هذه، هذا ال cachet تاع مانيش عارف موش يبان مليح، هذا وهذا وهذا la date هذيك تشوف فيها ولا ماكش تشوف فيها؟ عرفت ترى بالك تكبر. كي نتكي عليه واش من عام 1000 طيب فاتت. وهذا اللي كتبوه زايد في 1845، ميت في 27. Monographie du chardonneret. هنا مازال كاع ما التسمية تاع l'élégant ماهيش شايعة عليه مرة هكذاك. هذا اللي كتبو، هذه واش bibliothèque ستات. ماهيش ال cachet ماهوش باين لي مليح، ما يهمنيش ال cachet. حطوه في المكتبة هذه 1873، والله النقط 73، هو تكتب وي في 73 ثاني. هم كاتبين لك من هي بلي ça existe que 600 exemples تاع هذا. هذه الورقة الأولى الثانية، نصغروه شوي باش يبان. Parce que نقدرو نديرو. Oh non، بغيت نقصلو، معليش، خليه هكذا، خليه هكذا، خليه هكذا. ها هو مازال هو هو، العام ما تبدلش، الكاتب ما تبدلش. Monologue de Chardonnerie، monographie de Chardonnerie. ها كاين صفحة الاولين هذو ماهمش ما عطا نفتنا وحدة، كاين وحدة فيها الفوتو تاعو. اكتو الورق تاعو بدا يرشا بلادي، بصح الكلام اللي فيه والله لا بسيط ومفهوم. يعني le Chardonnerie. آه يا ربي، هاك تشوف، اقراو. ذكر لك Chardonnerie. ايه oui، هذو اللي مازلنا احنا داخلها، وكاتب لك انا Chardonnerie Royale. المهم يكتب لك le Chardonnerie، son nom dans la département des Deux-Sèvres. يا ربي تقدروا تيليشارجيو باك هذا الكتاب، هذا نعمة والله غير نعمة. انا كي نديرها هنايا، ما نديرها قدامي هنا باش نشوفها مليح. رجعت تشوف كيفاش نخرجها يا ربي. لا ماشي هكذا ثاني تبان مليح. Description، شوف la description يبداوها هنايا. Toutes les régions à l'exception de la première tache de jaune vers le milieu de leur longueur. Les deux descriptions 2 هذه، هنا كاينه description 1، le rouge، la description: la tête Chardonnerie d'un petit ébrégi de merveille de la nature. احنا نقولوا في هذه، في سبحان، في نقولوا فيها يخلق الله ما يشاء، سبحان الله merveille de سبحان الله، اي de رب العالمين. Lorsqu'il il vole du nid pendant les 3 ou 4 mois qui suivent, vous ne devinez jamais que ce petit oiseau gris qui voltige sera plus tard coloré comme l'écharpe d'Iris. والله d'Iris هذه اسم، وقيل اسم anglais، d'Iris، وقيل d'Iris. Il ne prend du rouge، il ne prend le rouge. المهم ال description راح نعرفوه حنايا، روحنا للمفيد. Description deux ثاني هنا دايرين له، attention: toutes les régions à l'exception de la première tache de jaune vers le milieu de leur longueur de leur langue les deux. Oh، بالي صغيرة بزاف، ما يهمش، ماشي هنا اللي قايلين فيه 8. Mâle، oui، هذه description mâle femelle Chardonnerie distinctif distinctif. Du mâle et de la femelle. جبدت راش variété accidentale. هام les variétés كاينين هذو زوج ستة. هاك تشوف le chardonneret، ما كنتش تشوفو مليح ياو. Compte 8 variétés de chardonneret. Le chardonneret à sourcils et front blanc. هنا كاتب لك فيها numéro 2، يسمى تروح تشوف منين جات واقيلا. ها 2. Le plumage de chardonneret est sujet de nombreuses variétés. On trouve des individus entièrement blancs au collier Isabelle, d'autres n'ont que la tête blanche et n'est que. روحوا اقراو وحدكم la queue noire. المهم هنا نكملو. Le chardonneret à tête rayée de rouge et de jaune, le chardonneret à capuchon noir, le chardonneret blanc, blanchâtre, je sais pas qu'est-ce que ça veut dire. هذه دوك يسمى لها التليفون محكوم، وبالتالي دوك نضربها هنا نجبد واش هي ال dictionnaire قدامي. هنا عندي واحد ما عنديش الرئيس نروحو جوجل، خليني من عزرين هاك ماناش هنا ال dictionnaire. Le chardonneret blanc, le chardonneret noir. ورجع رجع مازالو زوج، وقال لك huit، حاسب huit. انا تبلي غلط. ها هي le chardonneret tête orangée et le chardonneret.